قصيدة مرتبطة فيها. هذا واحد شايب موظف في شركة، بعد سنة من وظيفته في الشركة ذي جابوا لها البصمة، فقالوا له كلهم الشركة طبعا يبصمون، الا هو قال لا ماني ببصم. يا ولد بصم، قال ماني ببصم، ابداوم معكم بس ماني ببصم. قالوا بكيفك. يوم نزلت الرواتب، كلها لزملائه الا هو ما نزل راتبه. قام الدنيا وقعدها. ليش؟ قالوا يا اخي انت ما بصمت. كان انا اداوم معكم يوميا من الساعة 6 حتى الساعة 2. قال وانت ما بصمت. يروح للمحاسب، ترى الثمرة في اخر القصة. يروح للمحاسب، يا ولد الفلوس، قال مالك شهر، مالك راتب الشهر. ليش؟ ما بصمت. المدير كذلك ما بصمت. قال طيب انا اداوم معكم وتشوفون. قال نعم تداوم معنا ونشوفك، بس النظام نظام. الزبدة وش هو؟ الزبدة اللي يهاجر الخوف في الله، يصلي الخمس الصلوات في المسجد مع الجماعة ويشوفونه، هذا ابو حاتم، الا انه لم يتنازل عن ابن عمه، مصر على انه ما يتسامح ابن عمه، نسال الله العفو والعافية. فيقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث ان الاعمال ترفع يوم الاثنين وايش؟ يوم الخميس. ويقول الله سبحانه وتعالى انظر لهؤلاء المتخاصمين، يعني لم ترفع اعمالهم يوم الاثنين والخميس، فانت تصلي وتطلب الله سبحانه وتعالى وتصلي الصلوات الخمس الا ان اعمالك ما ترفع الى السماء. ما دام ما فينا على الارض دايم، اخر كلمة قولوها، دايم. ما دام ما فينا على الارض دايم، ما فيه داعي للزعل والقطاعه. العمر مثل الطير في الجو حايم، ولازم يحول لو يطول ارتفاعه. وصل الحبايب مثل هب النسايم، وقطع المواصل مثل فقد المناعة. واللي بدون اهله خوي ولزايم، يحتاج احد لو كان كله شجاعة. يا كم اخو عن شوفت اخوه صايم، يا كم اخو عن شوفت اخوه صايم، ويا كم جماعة ما تسمى جماعة، ويا كم جماعة ما تسمى جماعة. وصل حبايب مثل هب النسايم، وقطع المواصل مثل فقد المناعة. واللي بدون اهل اخوي ولزايم، يحتاج احد لو كان كله شجاعة. يا كم اخو عن شوفت اخوه صايم، ويا كم جماعة ما تسمى جماعة، ما تجتمع الا بعيد وعزايم. سنين فرقه والوصل نص ساعة، وصل الرحم ما هو صحون الولايم، لازم يكون الوصل حب وقناعه. لا تقول لي والله مشغولة دايم، لا تقول لي والله مشغولة دايم. الشغل ما هو عذر علي طاعة، انت ورا الدنيا والارزاق هايم، انت ورا الدنيا والارزاق هايم. والوصل ما تقدر تحرك اشراعه، محد على كثر المواصيل لايم. اللوم في قل الوصل وامتناعه، الى متى وانت عن الوصل نايم؟ تصحى على موت القريب ووداعه، لا تستمع في ناقلين النمايم. هيا نمد الوصل له انقطاعه، هيا نمد الوصل له انقطاعه.